بطبوطاتي راهم مهربينا، رانا في fourgon، mais راهم مهربينا من باكستان ها. لا، انا راح نحاربوا. راح نحاربوا، اقسم بالله. اليوم زعما décidينا نروحوا انا و ma belle-famille للبحر، نديروا الافطار في البحر، ورانا dernière minute، دوك نفطروا في الطريق. هاي لك عجوزتي، هي قائد الرحله. tata، ça va؟ Bon voyage. La première fois نركب في fourgon، فتحوا علينا الحريه. راهم حنوا علينا وقالوا لنا خلاص خرجوا من ال fourgon، جا الوفد الثاني، انا طالعين في الطونوبيل. وين نروح ما على باليش. كما كان متوقع، ادينا علينا وحنا رانا في نص الطريق، مازال ال trajet مطول. ايمان، كاش حبه تما راي في الجيب ولا؟ ماكله كاع خليناها في fourgon. غير قعدنا في ال fourgon اختي، علاه هبطنا؟ قعدنا في ال fourgon كنا. البحر راهو هنا، حنا رانا هنا، المغرب راه هنا، بصح الماكلة ما كاش، الماكلة ولاش. Voilà، قاعدين لقينا تمر. هاي قولوا لي هذا ماشي رزق من الله ولا بالك من سفيان سيزان كاش واحد. حوتة. شوفي حوتة، كيش دير لك حوتة؟ هاوليك افطار على.